السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الثانية بكالوريا علوم اقتصادية. اليوم إن شاء الله تعالى غنشوفوا واحد الدرس ديال لورغانيزاسيون ايكونومي اورغانيزاسيون ادمينستراتيف دونتربريز اللي هو لي زوبسيون استراتيجيك، وفيه غنتعرفوا على لا بروميير استراتيجي اللي هي لا سبيسياليزاسيون او التخصص. دونك لا سبيسياليزاسيون اول حاجة غنشوفوا هي لا ديفينيسيون ديال سبيسياليزاسيون. دونك سي اون استراتيجي qui consiste pour une entreprise à concentrer ses efforts sur un domaine d'activité dans le but de dégager des avantages concurrentiels. يعني هنا l'entreprise كتكونسونطرا على واحد domaine d'activité stratégique باش تحاول dégager des avantages concurrentiels sur ce domaine d'activité stratégique. وهاد لا استراتيجي فيها 3 sous-stratégies اللي بغينا نقولوا. C'est une stratégie de développement, عندنا استراتيجي ديال focalisation وستراتيجي ديال survie. بالنسبة للاستراتيجي دو ديفلوبمون فيها جوج لي استراتيجي. استراتيجي دو ديفلوبمون دو برودوي، هنا يا اما لونتربريز كديفلوبي لو برودوي ديالها، دونك ليلارغيسمون هنا دو لا غام دو برودوي، كتحاول تيلارجي او توسع لا غام دو برودوي ديالها، بحال مثلا الشركة ديال دوف هي شركة متخصصة في لي برودوي كوسميتيك. الوغ كتلقى عندها مثلا الصابون، مثلا كتلقى عندها لو سافون، كتلقى عندها الشامبوان، كتلقى عندها مثلا البان دوش باغ اكزومبل. دونك هنا هذه هي ليلارجيسمون دو لا غام دو برودوي. عندنا لا استراتيجي دو ديفلوبمون دو مارشي. هنا لونتربريز ما كديفلوبيش لو برودوي وانما كديفلوبي ليتوندو او يا ليكستونسيون جيوغرافيك ديالها. مثلا لونتربريز كتلقاها مثلا موجوده بزاف المدن المغربيه مثلا، دونك هنا وكدير لوفر ديال لو ميم برودوي، كتلقى لو ميم برودوي كيتباع بزاف المدن المغربيه وكتلقى كيتباع مثلا حتى في الخارج. دونك هنا سي لا استراتيجي دو ديفلوبمون دو مارشي، كتحاول ديفلوبي لو مارشي. بالنسبه للاستراتيجي ديال الفوكاليزاسيون فيها جوج لي استراتيجي. فيها استراتيجي دو كرينو. هاد استراتيجي دو كرينو هنا لونتربريز سو كونسونتر سور ان بيتي سيغمون دو كليون سبيسيفيك نون ساتيسفي بار لي concurrents. هنا كتمشي لونتربريز كتمشي في استراتيجي دو كرينو، كتمشي لي كليون اللي ما تلباوش ليهم الحاجيات من طرف لي كونكورون. دونك لي كونكورون ما استطاعوش انهم يلبيو الرغبات ديال بعض لي كونسوماتور بيان لي كليون. هنا لونتربريز كدير استراتيجي دو كرينو وكتمشي لهادوك لي كونسوماتور كتحاول تساتيسفي لي بيزوان ديالهم. عاد عندنا لا استراتيجي دو نيش. بالنسبه لاستراتيجي دو فوكاليزاسيون كاين ايضا استراتيجي دو نيش. Alors l'entreprise il se concentre sur un petit segment de clients spécifiques en leur offrant des produits spécifiques. مثلا كنمشي لواحد النوع خاص من لي كليون كيكون عندهم واحد القاسم مشترك بيناتهم. مثلا هنايا لي زونديكابي او ذوي الحاجات الخاصه. هنا لونتربريز كتوجه لهاد ذوي الحاجات الخاصه، كتحاول تلبي لهم بعض الرغبات ديالهم لي بيزوان ديالهم. دونك هنا هذه كتسمى لا استراتيجي دو نيش. عاد عندنا لا استراتيجي دو سيرفي اللي فيها جوج، فيها الغوسونطراج وفيها الديغاجمون. بالنسبه للغوسونطراج لونتربريز كترجع لو دومين او بيان سون ميتيي دوريجين من بعد ما كتكون دار ديجا واحد لوبيراسيون ديال ديفيرسيفيكاسيون. وعندنا الديغاجمون. الديغاجمون دونك il consiste à abandonner un domaine d'activité non rentable. هنا استراتيجي الديغاجمون كتحاول تخلص لونتربريز من واحد لو دومين داكتيفيتي اللي ما بقاش مربح بالنسبه ليها. دونك هذه سي لا استراتيجي دو ديغاجمون. الوغ شفنا لا استراتيجي دو ديفلوبمون اللي فيها جوج، استراتيجي دو ديفلوبمون دو برودوي ou bien stratégie de développement du marché. كاين stratégie de focalisation اللي فيها جوج لي stratégie de créneau stratégie de niche، وكاين stratégie de survie اللي فيها جوج لي stratégie تاع هي الغوسونطراج والديغاجمون. بالنسبه لي زافونتاج و لي انكونفينيون ديال هاد لا stratégie de spécialisation. بالنسبه لي زافونتاج عندنا البون ايماج دو مارك دو لونتربريز لان كتكون متخصصه في واحد لو برودوي او في واحد المجال. عندنا الرياليزاسيون دي زيكونومي ديشيل. من طبيعه الحال لونتربريز كتكون متخصصه في واحد لو برودوي وكتنتج منه كميات كبيره، وبالتالي هنا عندنا لا رياليزاسيون دي زيكونومي ديشيل. عندنا البون ميتريز دي برودوي، كتحكم في لي برودوي. عندنا جيستيون سامبل. عندنا لاكيزيسيون ديكسبيريونس. لونتربريز هنا كتكون واحد التجربه على واحد البرودوي، وبالتالي هنا هذا ستان افونتاج بالنسبه ليها اللي هو لاكيزيسيون ديكسبيريونس. نشوفوا لي زانكونفينيون ديال هاد لا استراتيجي. عندنا لو دونجي دو ديبوندونس à un seul
برودوي. هنا لونتربريز كتكونسونطرا على ان سول برودوي، وبالتالي الا كان شي مشكل مثلا هذاك البرودوي مابقاوش بغاوه لي كونسوماتور، بالتالي هنا غيكون الخطر ديال هذاك لا ديبوندونس ان سول برودوي. وعندنا الفولنيرابيليتي دو لونتربريز سويت ا اون ايفولوسيون ديفافورابل دو لونفيرونمون. مثلا لو وقع شي مشكل او نيفو دو لونفيرونمون، وهذا المشكل يكون عنده علاقه مع داك لو برودوي ou bien le domaine d'activité de l'entreprise. هنا l'entreprise كتكون ضعيفة vis-à-vis l'évolution défavorable de l'environnement. Donc بخلاصة كانت هذه هي لا استراتيجي دو سبيسياليزاسيون. ان شاء الله تعالى في الفيديو الجاي غنشوفوا لا ديفيرسيفيكاسيون. ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو افيك فو زامي اللي عجبتكم، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بجديد ديالنا. نتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.